موضوع، بص، فيه كباتن بتقول لك على طاهر. انا عايز اعرف واستفسر منك موضوع طاهر. هل طاهر ينفع في النادي الاهلي ولا لا؟ بص، هو حته طاهر وحته محمد هاني. في لعيبه احنا انا قلت لك ان هو بتكمل السكواد، بس هل هم دول افضل ناس؟ انا بشوف ان دول عمرهم ما يكونوا افضل ناس. يعني لو بصيت لهاني، هاني من ساعه ما لعب كوره هو عنده مشكله في وقفته في الناحيه الدفاعيه. كلاعب كوره بيلعب كوره على فكره مش وحش، هو بيلعب كوره حلو، بس كوقفته في الناحيه الدفاعيه وعنده مشاكل وعنده عيوب كتير جدا. طاهر، محمد طاهر، كتيره جدا، واولهم استلام الكوره اللي بيستلمها بركبته، واولهم ان تحس ان جسمه كده مش متناسق مع الجري بتاعته، وتحس ان هو اصلا ما ينفعش يلعب طرف ومركزه غلط، وما ينفعش يلعب راس حربه ومركزه غلط، وما ينفعش يلعب كوره خالص ومركزه غلط. ده عادي، ما فيش مشكله. بس لو جينا يا كابتن وليد، لما احنا، اصل الموضوع مش ان احنا رايي ورايك وراي الناس كلها، بس لو انا قعدت كاداره، لو انا كواحد، انا بحط نفسي مكان المدرب مثلا ومكان الاداره. لو انا كاداره وجيت اضم واحد مكانه في الدوري المصري، مين احسن من طاهر في الدوري المصري؟ مفيش حد. مين احسن من محمد هاني في الدوري المصري؟ مفيش حد. يبقى خلاص، يبقى الناس دي تكمل معاك حتى لو طاهر مركز او الثالث، الرجل الثالث او الرابع كمان. ايوه، لو الرجل الثالث او الرابع، لان طاهر انت احتاجته في الموسم ده، واحتاجته وبدا ينقذك في الاخر اهو. فانت محتاج واحد زي طاهر، مش عيب. بس هل انا مقتنع بيه؟ انا اقول لك طاهر لا، لا انا مقتنع بيه ولا مقتنع بمحمد هاني، حتى لو قدموا احسن نسخ ليهم في يومين ثلاثه او في موسم او في نص موسم. لان الناس دي بتلعب كوره داخله في 10 سنين او 15 سنه، ما قدموش حاجه. يعني هم الناس دي ما عندهمش اللي هم يقدموه اصلا، لعيبه عاديه خالص. ده كطاهر. على عايز تتكلم